عاد اليوم ابو محمد بنتخبرك عن هالطيور هذه اللي على السيفه نشوفها. يعني في بعض الطيور يقول لك ارتبطت بالبحر وعلى السيفه بشكل خاص يعني، ولها صوت مميز، والواحد من يسمعها خلاص يعرف ان البحر قريب ولا السيفه قريبه عنده. فنبي نعرف هالطيور شو هذه؟ هذه طيور نسميها سويديه نحن. سويديه، هاي لونها اسود. اللي لونها اسود. هي هذه تعيش في وقت الحار عندنا نحن هنا، الصيف هنا، حتى هي. في القيض زمان شهر 7 و8 موجوده هنا. يعني هي بدايه القيضه تي؟ مره بدايه القيض تي، هذا حين بدايه الصيف. هي. الصيف وتقيض الين يدور عليها المربع. هذه خلاص ما تكز من الحروره. هي. تحب الحروره بس تحصلها على الساحل. يا سلام. اما الطيور الثانيه خلاص تهاجر تصير عشان البيض والهذا. هي. من يستوي هناك يخوز الثلج تصير خلاص كل يوم. هذه لونها ابيض بعد شو يسمونها؟ هذه نسميها حسني، اللي هي يسمونها النورس. هذا حسني. هاي الحسنيه. هي. هذه بعد تي الايام هذه في الصيف وتتم لين ايام المربع، بس في ايام الشتاء تخف قليله بعد. ايام الشتاء ما لازم تبقى بروده شوي زياده. صح. زين عاد كنت تخبرني عاد ابو محمد بان هالطيور وفي وقت الجاشع ما يحتاج. هي وضعها يختلف. الجاشع هاي خبرنا عنها. هاي يسلمك الاول يوم يصيدون المراويح ما في سيارات. حين اليرداب سوق طايف السياره هاي يسمونه معواف. معواف. اللي يطلعونه من البحر ويكودون طبقه طبقه وهم رايحين. على السيفه يكودون. على السيفه منه. ورا الطيور. السواويق اللي يشيلون على الروس خلاص يبدون من الراس وهم سايرين. المرواح وين بيكون؟ ارض اول امطار، هذا المكان الحين عندنا نحن شاد، الارض قويه. يروحون هنا، لكن لازم تبقى نفرين. اذا كان شروهم منه السياره 200 يارده لازم نفرين موجودين يحرسون على الطيور هذه. على الطيور. على السويديه. زياده السويديه. اغلب شيء السويديه. ولا بيصبح ما بتكون شيء هنا برا. مره تشيل كله كامل. لا اله الا الله. نعم. بس لها فوائد معينه؟ لا هذه ما استعمل. للصيادين نتكلم عن الصيادين. لا الصيادين خلاص نحن نعرفه، موسم الصيد نعرفه. لكن هي حين موسم الصيف هذه بتحصل اول ما تجي الصباح تشوف نقول السادي. نوع يقول لك المساده، تمشي شمال جنوب الصيد طالع عروسه وهي تشرب منه تاكل منه. يا سلام. يقول السادي، يشوف السويديه يقول السادي خلاص تحت تيمه. الله الله. اقوى يمه تشوف تحتها. السلام. خلاص حتى يعني صارت علامه. هي علامه نعم. يا سلام. زين عاد ابو محمد اليوم هل العلوم وهل الاخبار طيبه عن بعض الطيور، عن بعض الاشياء اللي ارتبطت في البحر بنتخبر بعد عنها ابو عبد الله وكذلك ابو علي. هذا في نوعين، يقول اللوهه تجيب من البحر والخصاف يشيل من البر. السلام. الخصاف هذا ما يدش، اذا يطيح في البحر يسمونه ابو قردان، اذا يدش في البحر يتخرس جناحه ما يروح يطير. الله الله. لكن هي تجيب من البحر من هناك الصيد ويجي ياخذ عنها منه. يا سلام. هذا الخصاف واللوه. عاد الحين بناخذ اخبارها بعد زود في برزتنا هناك. على خير. يلا حياك ابو محمد. يلا. يا مرحبا. حياكم الله ويا مرحبا بكم. حياك الله. اليوم عاد نجتمع وياكم في يوم جديد على هالسيفه الطيبه هذه. نعم. الحمد لله. وانت اطيب. الله يسلمك. الله يطول بعمرك. عاد اليوم علومنا ان شاء الله راح يكون فيها الخير والبركه بعد ابو عبد الله. الله يخليك. اليوم ان شاء الله علومنا بناخذ منها الشيء الطيب، الشيء المفيد اللي نمتع فيه بعد كل من يتابعنا على هذه الجلسه وعلى هذه السيفه الطيبه. بس بدايه دائما تعودنا عند ابو علي ما شاء الله يجيب لنا شغلات طيبه. الله يخليك. فاليوم بنشوف شو جايب لنا عاد ابو علي. والله البحر فيه خيرات. نعم. وطبعا منطقتنا هنا من منطقه لمنطقه يختلف المسميات والاشكال. صحيح. زين ولا هو نفس الشكل بس المسميات تختلف طبعا. مسميات من منطقه لمنطقه. لمنطقه. هي. زين. صح. طبعا هنا يوم يثبر عند البحر نفرح ونستانس لان بتحصل الرجال والنساء زين الصغار والكبار، يكون حد يسوي حفره، حد يسوي الكيزان، حد ينا نسميه ينا عندنا
هو القواقع الصغار مال البحر زين. وحتى يوم بالليل مثلا يصير شبص، يكون شباصات الحين تسمى ام الربيان. والحمد الخير فيه وايد البحر ما شاء الله. نعم. هالخير اللي نحن نرمس عنه ابو علي، اليوم بنقول البحر ما شاء الله الكل يحصل رزقه فيه. نعم. ان كان طفل ولا شاب ولا كبير في العمر، نعم. يعني ما شاء الله الكل يحصل رزقه. ولا حرمه ولا ريال. انا الشيء. نعم. فاليوم نبغي نعرف شو جايب وياك. احنا ننقسم قسمين طبعا. كانت البيوت على البحر العرشان وهذا، حد نص فريق يصير النخيل وفريق يصير البحر. صحيح. نعم. وانا اليوم جايب شو اسمه يسمى ينا. هو القواقع الصغار. الينا، هذه الينا. راوني عاد الينا. هذه شو تنكل ابو علي ولا؟ نعم تنطبخ. ينطبخ عادي، طبخ عادي زين بالماء. خلاص ينكل على طول. ده السلام. شوكه مال النخل، اول شوك مال النخل. بخوصه النخل تطلع فيها. نعم. يا سلام. هذا هو. ابو عبد الله، عندك الخبر عن هاي الينا يسمونها؟ اي نعم. انتم نفس المسمى تسمونها؟ نفس المسمى، وهذا ممتده على كل ساحل. على طول الساحل. من يمكن الين دبر، بقول لك عند لين عقبه الحديد. ما شاء الله. يعني بتبر البحر هذا يطلع، سواء كان هذا، ان كان الكوز، ان كان اللحك. تعرفون اللحك الاحمر؟ بس ذاك اللحك اكثر يستوي وين؟ في المرجان. ما يستوي بالحصى. يعني ما يكون هني برا شوي، يكون تحت. عندهم هم كبار، عندهم فشت. وهذا يستوي بوسط الفش. هذا يستوي على اليال. على اليال الحصى. عكس ما يستوي على يوم يثمر البحر كلش تطلع الفشته، لا يستوي على اول الثبر. صحيح. هذا يستوي. هذا يسمونه يعني هذا مثل ما تقول حاجه يتسلون فيها، تجمع. اذا كان واحد بيروح يتسلى ياخذ شويه ويطبخها. بس هو عادي ينتكل وينطبخ نفس ما ينطبخ الاكل الثاني يعني. زين، عاد ابو محمد انت كلت الينا قبل؟ لا ولا؟ لا، ما موجود عندنا. ما موجود في خور كلبه. ليش؟ ما موجود. ما يعني البيئه ما والساحل يمكن ما يساعد على وجودها. الساحل عندنا ساحل رملي، ما يستوي فيه الا الدوت. وهذا يحتاج له حصى. هذا يحتاج يبل. واكله لذيذ. ما شاء الله. ما جربت تاكل ابو محمد؟ لا. ولا ان شاء الله بعد ذلك. لا يعني اقول لك هذه ما لها هميه ما في هميه. صح. يعني اشياء مثل ما تقول واحد يتسلى يستانس، لكن انت كتتعب عليه الدوره لا ما في. ذيك اليوم في اشياء وايد بديله يعني. صح. بس ما شاء الله الحين بدا يطلع. ما اسمع يقول لك عتيج الصوف ولا جديد البريسل، بدا يطلع منه. صحيح. يعني انت كتسلي فيه غريب عليك صار. عاد هنا عرفنا في الخور، في زباره، في الوليه. نعم عندهم. يظهر. في خور كلبه ما يظهر. في دبل الحصن عندكم ابو عبد الله؟ لا ماشي. ما عندهم يبل. ما عندهم جوع. زين، كلته قبل؟ لا ما اكلته. اليوم عاد لازم نخليكم تجربون انت وابو محمد. ما مطبوخ. ولا؟ ما مطبوخ. ياكلونه مطبوخ، لازم يكون مطبوخ. مطبوخ لازم. نعم. ما لازم نطبخها لكم. بنمر يضوى الحين هنا وبنطبخها لكم ان شاء الله. يتفور صح ابو علي؟ نعم. يتفور. نعم. ما يحتاج بهار، ما يحتاج. لا ما يحتاج ابدا. وكل بس حطه في الماء وخله. يا سلام. وشعل عليه الضوء. اول كان بعد من شو اسمه النخل حطب. من الحطب يشعلوا عليه وخلاص. خله ساعة، نص ساعة إلى 4 دقائق. زبارة، نخل، سكن، بحر على طول. يعني المسافة قصيرة ولا عندهم شغلة. يعني طلع من هذا راح جنة جاب له شوية واستانس ويا عياله وكل. يا سلام. هذه يعني الحمد لله الله أعطينهم بلاد حلوة. الحمد لله. زين. اختلاف الساحل، يعني ما شاء الله نشوف في جزء من الساحل حصى وصخر، وجزء من الساحل رملي، جزء من الساحل طين. فاختلاف كل ساحل بطبيعته بعد يجعل الاسماك تكون مختلفه فيه ابو محمد. فنبي نعرف مثلا الساحل يكون حصى، شو الاسماك اللي تواجد فيه؟ الساحل الرمل شو يكون السمك اللي تواجد؟ تختلف فيه ولا هو نفسه؟ يختلف. شو الاختلاف اللي فيه؟ اختلاف عندنا شوف من الظهر اللي هو الظهر اللي في الخور، اللي في الخور هنا على اليسر هذا اسماك غير مختلفه. تحصل هامور، تحصل هذيك يما، تحصل كردوس، اي نوع تحصله من هذا. تذكره بنت النوخبه موجوده عشان هنا حصى. يا سلام. تدش داخل. تحصلهم برا هنا داخل مره عند هذاك، مره تحت الحصى. ليش في يروف داخل؟ الا يروف الحوف كبار.
تروم منه وحين الكورنيش مال الخرفان. ويصيدونها عاد خيط ولا لا لا، نصيدها بشبكه ونصيدها بخيط ونصيدها المايه تذبر تحت منا على راس اللحف، وخشته منه بالنا الشبكه هاي ملحفها هالشكل، وطلع برا وضرب شليته. ما عاد ما تنشب الحصى تحت؟ ماشي القنع لا. قنع ماشي يعني الماء فيها تنشب لكن مخلايه الرصاص بس هي هنا قد هذا. هي الشبكه منها كلها طالعه برا عن اللحف. وهو يدش منه وعنده زوره ويخوش مناك من تحت هذا ويطلع الاسماك وتضربه هنا. السلام. يصيدها. اما على الساحل هناك اللي نسميه الظهر نحن ما اليم اللي في نفس الخور، بس الظهر اللي برا على الساحل هناك تختلف الاسماك. صح. تحصل ابو عقاب، تحصل قابطه، تحصل اي نوع هذا البياض كله موجود. يا سلام. البياح، الشنق، هذا العماد الابيض، هذا على الساحل على البحر تحصله كامل على الساحل الشرقي موجود. هاي الاسماك تختلف من الخور الى برا الى الظهر. ما شاء الله، يعني تختلف على اختلاف على القوع على السكن ماله، على المراعي ماله. هنا جبل، وفي تحصل هذا شو بقول لك الشبه هذا الاخضر هذا مراعي حقه يرعى من نفسه. صحيح. هذيك لو ترعى من الطين وترعى من السوكه اللي هي البياض هذا اللي يطلع فوق على السطح مال البحر. يا سلام. نسميها سوكه. هاي البياحه هذه شغلتها هاي. يا سلام. على الساحل. على طول الساحل. على طوله مره. زين، تونا بعد مثل ما نسولف عن مراعي الاسماك، بعد ابو عبد الله نسولف انا وابو محمد قبل شوي عن الطيور اللي نشوفها على السيفه هذه. شيء من الطيور سميناها السويديه يسمونها. نعم. والشيء الثاني شو يسمونها ابو محمد؟ نورس. هاي الحسني هذا. الحسني. فشو من الطيور هذه تشوفها ابو عبد الله؟ هذه لها مواسم بعد. لها مواسم. انا قلت له مرباع على بدايه القيض. لا الحين شوف اختفت الحريشه. في طير يسمونه حريشه. محنايه وشغل عدل يا سلام. ودائما نقول طيروا حي شدوروش، طيروا يبوا يحنوش، يعني هذيك الحين اختفت. يا هذه السويديه الحين والنورس. الحين بعد بيختفي. بي هذا المركاع وينه تو هنا؟ مركاع اللي هو شوي ريله طويله شوي. طويله. هذا نادر يعني قليل. هذا يقول اللوهه من بحر والخصاف يشيل من البر. هذا بس يشيل من الزاهف جاء هذا على السيف موجود. هذا بس يشيل مع السيف. ما يقدر يمشي البحر. هذا ما يروح البحر. ما يروح. لا بس حده هنيها. زين. وفي طياره بعد اختفت. اللي احنا نسميها الخيمو ذيك. لا كريكو العوده هذه. هذه انختفت مو انقرضت. ماشي الحين. ماشي ابدا. مو ماشي الحين خلاص. زين ابو عبد الله قلت انه لها مواسم بعد. لها مواسم طال عمرك تبتدي من شهر 11. من شهر 11. تجينا 11 و12 والواحد والثاني 15/3 ما تحصل هذه. تروح الحين مثل الناس. تهاجر تروح اوروبا، تروح المكان البارد. السلام. لكن ترجع متى؟ يوم يستوي هنا الجو، لان هنا اكثر شيء موطنها. صحيح. الصغيره هذه اسمها فرخ العشر. وحويريه اللي ما قال ابو عبد الله، الحويريه هذه لها كم اسود فوق وريولاتها محنايه. وابو عيون زرق 3 وكريكو هذه السوداء. واللوهه 5 بعد وحده غير ما عرفت اسمها. ما شاء الله انواع كثيره يعني ابو عبد الله. هذيل نصيدهم نحن يوم صغار بالمئات. شو تسووا بها عاد؟ الفرخ العشر الصغير هذا سهل، تقص لي شيء من النخل مثل النايلون وتحطيه شراطي وتسوي البريه هنا. هو يجي من هناك بمره من صد واحد كلهم اصطادوا وياه. السلام. ايوه. هذه برليف اسمه واحد. برليف. هذه الحويريه وبرليف وابو عيون زرق. زين. هذه نسوي لها معضه 3 ميادير ونربطهم مكان واحد. بس في من الشباب اللي يردعوا المعضه هذه. اذا اعطاك معضه لو ماشي الطيره بمنتي واحده زخها. لكن في ناس تردعتهم ما حلوه. في ناس يوم ينصبوا المعضه بعد نصبتهم ما حلوه، يعني 5 اولاد
هذاك صايد 5 وهذا صايد 1. السلام. هالشكل. فعلى حسب انه كيف يردع كيف يردع المعضة. وكيف يجيب الصيمية هذه الطعم لازم تجلس مكان شغله هندسه. زين بعد ما تصيدونها شو تسووا بها؟ نوديها البيت ولا نطيرها تاكلونها؟ لا ما ينتكل. ما ينتكل. ولا يربوها ولا يعطوها للاولاد هديه. هالشكل. تسلوها يعني الى الموسم القادم. من الصيف الى الصيف الثاني تربي. هاي الخصه السويديه. الخصه السويديه تربي. قطعها قرضها وخلاص. وتجي تاكل عدالك. بس الكريك ما يلبر. الكريك ما يلبر. لا الكريك حده يعني بقول لك ميل عن البر. هذا يقول لك يبشر الصفار. يبشر الصفار. الصفار اذا شاف الكريك يعني يبحر من البر حوالي 5 ميل. اذا شاف الصفار قال ابشر ان البر عندك. يا سلام. اذا من بحر ناتخ عرف البر قريب خلاص. عرف يوم شاف الكريك اطمن. يا سلام. ان البر عنده. ليش ان هذا ما يبحر اكثر من 4 ميل ولا ينزل ما يدش زياده صح. ما يلبر هنا هذا الكريك هالكبر. ومن يصير المغرب نام. يا سلام. زخن على البوه. زين عاد ابو علي انت ما صدت قبل ولا ربيت من لا انواع الطيور؟ ما صدتها قليل هذا عندنا هنا. قليل. نعم. فيعني حتى يمكن بحر زباره يجي فيها الطيور هذه. اي بس ما كان له اهميه عندنا هنا وهذا. قليل يكون. لا تصيدونها ولا تربونها ولا لا. زين على ما قال بعد ابو محمد يعني هذه يمكن علة الصياد يوم بيتي ضغوته البريه ولا الجاشع. لازم يكون في حراس. يا الله. حراس عن هالطيور. على السويديه هذه اقول لك على 200 يارد لازم يكون نفرين وهو اللي بيصيح. تاكل مره مع راسه تحل. بيركض من هنا ومن هنا. ما يقدر. المروح ترى هناك هاك اليوم هنا ما يصير. صح. يشيل على راسه هاي السيفه غادي تقول حديد لا سياره لا ما بيصفر يروح الحين بتواير ماله يروح يمين عماي. صح. ما يقدر هاي الارض كلها حديد غادي. ولا يعني يحتاج لها حراس. نعم. وتيها موسم بعد. موسم قبل الحين الموسم هذا قبل شهر اذا ما تبيت عليه ناس في اليرداب في الليل تشحته. ما تخلي منه شيء. ما تخلي شيء مول. مره تاكله. ليش تتكاثر بالايام هذه؟ مثل ما قال ابو محمد وعبد الله ليش غدير عندها. غدران ما يحتاج الغدران. الغدير عندها تاكل وتشرب. الاكل متوفر ما شاء الله على السيفه. والغدران هنا حلوه. يا سلام. عندها غدير. هذه الطيور هذه تلقاها بمكانين تبيض. مكانين. تبيض بجزيره هنا بروسليبال اسمها جزيره الطير. جزيرة الطير. ولا جزيرة الفيارين. ام الفيارين. الفيارين. وتبيض بصير بنعير وصير بنياس. الغواصة هذيلا ولا السفارة يشلوا منها بالاطنان. ما شاء الله. ولا عش ولا شيء بس تجي وتبيض بالالاف مؤلفة. يجمعوا لهم بي 200 بيضة وشبوا الضوء وطبخوا وكلوا. يطبخون الطيور هذه؟ اللي يطبخ البيض. طبخت انت البيض؟ طبخت؟ لا. ما طبخت؟ انا طبخت. طبخت البيض؟ في دينه. يمكن نجيب 200 حبة بجزيرة دينه نعم. دينه هاي جزيرة السعودية. منا قبل توصل هذيك مال قطر هاي يلا شو حالول. من عن حالول هاي دينه تبع الامارات. دينه وكريك وهذا كله. شوف يمكن 2 كيلو كذا فراسها هذه راس الماشيه الجنوبيه كله يبيض فيها غواي يسمونه نفس الفراخ بس اكبر ومنه حط عليه هذاك اسود. هذه البيضه هذا نسميه برليف نحن. مايين الطير هذاك احنا. شوف مايينه هذا في دينه مايين بقول لك بالاطنان يبيض وبس ما جاء حفره رمله هذاك بقول على السيفه على طين بس حفره هنا هذا واحد هنا واحد هنا واحد هنا وهذا منزل. البيوض ما يحتاجون احنا نطيره كذا ونشيل منه. هنا احنا بالزيله ومزرناها ماي وحطينا. الزين خليناه المخربان وريناه اللي يغفي واللي يصك خلي هذاك
ونطبخه وناكل منه. ولا كيف طعمه عاد ابو محمد؟ طعم النمر واحد بيض نفس بس هذا. شويه نفسه شويه سوسه، تقول تاكل سمك شويه. تقول تاكل سمك. لكن الزباره كلناه مشهوره بيض الحمس. بيض الحمس. اي نعم. وما ياب عنها، ما يعرف عنها يعني. هذه حمس، ايام الحمس تلقاه متروس على الحمس اللي هي سحالف. سحالف. نعم. بيض هنا تبيض هذا على ساحلها موجوده. ما تبيض عندنا. لا ما تبى رمله بعد. عندنا الحين رمل فور كلبه على النقا هناك، وشلوه ويسوونه على هذاك، يحطونه ويا الخبز يخبزونه. بعد تو قبل يفرخ من نفس اليوم يسوي مره يراقبها. يوم يصير الشبك عندنا مسافه ترى هاك الايام الخور ما حد فيها صح، يطفي حيات. ويوم نصير في الليل نشبك البياح هناك نشوف على طريقنا طالعه وين حفره منه بس 4 5 حفرات ما فيها فاضيين. الباقي هاي حفره واحده متروسه 100 180 فيها. عنده التمويه بعد. سبحان الله. تحفر لك 5 6 حفرات 7 حفرات وتدكهم. تشوف اخر ما ادري عاد انت وين تحظك. متروسه الحفره الثامنه الحفره التاسعه تبيض مليانه هذه خلاص متروسه لفوق. يا سلام. زين يشلونه ويسوونه يخبزونه خبز ويا فخور كلبه شيء منها. نعم موجوده نعم. وفي زباره نعم زباره. نعم في زباره موجوده. طبخناها انا في الماي نعم في زباره، لكن عاد هي تبي محل هادي. ما تبى ازعاج بالصيف تطلع في الجزر بالصيف. يعني عندك صيد بن عير، عندك الجزر اللي هي كريك وما كريك، ام المرادم بالكويت، هذه هي تطلع في الثروب منها. ليش انه محل هادي ما حد تلقى والله بعض ساعات نشوفهم فرخين حتى لحمها طيب لحمها طيب بعد لحمها طيب. يوم الجماعه يحصلوها وهذا زين ويذبحوها وياكلوها. والله نحن ما جربت انت ابو علي؟ انا جربت عاد اخر يكون. وكيف عاد الطعم كان؟ طعمه حلو ولذيذ. وفي بيض بعد يكون هي في يوم تيبسه عاد يلا وتشويه وبعدين تاكل. يعني بالنا نصيد لنا كم من وحده الحين؟ لا ممنوع. ما يحتاج ممنوع. وفي ذبح الحصن عندكم ابو عبد الله؟ اي نعم عندنا. بعد البيض اللي ذكروه هنا في زباره يستوي عندكم هناك؟ لا ما يستوي وايد، لان نحن عندنا ساير جاي ما على الساحل. هم تبغى منطقه خاليه مثل ما قال ابو عبد الله، تبغى مكان هادي، مكان على اساس وطينه بعد ورمله، على اساس انه هي يوم الاولاد يطلعوا سبحان الله يوم فرخت هناك وطلعت حفرت عنهم وتندلش الحفره 20 حفره. تعرف الحفره هذه اللي طلعت وتطلعهم تحفر عنهم ويروحوا البحر سيده. يا سلام. اي والله سبحان الله. وطبخت انت ابو عبد الله؟ لا ما طبخته؟ كلوا اهلي ولا اكلته؟ لا كلوا طبخوا انا ما اكل. ليش عاد؟ لحم كلته بيض ما اكلته. ما اكلت انت؟ لا لحم. انت البيض كلته؟ كلته لحم كلت. اقول لك تمشي على بطنها هي بالملايين. نعم. البيض هذا كيف؟ ما قال ابو محمد بس انت خوز عن روغ هذا عنهم وتحاصله تحتها مره مثل المراويح. ما شاء الله. شو تقول لي يا ابو علي؟ تسبح على بطنها؟ هي والحمسه اذا قلبتها ما تقدر تمشي. ما تقدر تزحف ما تقدر. كان اهلنا اول يسيرون جزيره اسمها ستالو. وين هذا اي صوب؟ في مكران. في مكران اللي هي تابعه وين؟ استالوها في الايام اظني تابعه لجوادر تابعه كراكي. جوادر قريب الكوخ. يصيرون هذيل يصيرون اهلنا خاصين هذيل مال الحمس. شو هذاك يوم المغرب عقب المغرب تعشوا وهذا ونزلوا وكل واحد في يديه قبل. ويوك هذه الجزيره هاي استالوه ما ادري كم كيلو. كل رمليه وما هي كل واحد يقلب له حمسه. 200 250 هل يخبرونا اهلنا. ما شاء الله. هذا بس شغلتهم الحمس. وخلوها روحوا ويوم الصبح للزواب سكاكين. وشالوا الابياب وياهم تنكت. يا سلام. شرخها منه من تحت البطين منه وجلبها كامله منه. وقص هذا الاصفر هذا كله شحم. قص هذا الشحم حطه في هذا خلاها سال وحده اثنتين ثلاثه كل واحد يمكن 100 يسوي. ما شاء الله. بس هاي شغلتهم الحمس. يوميا يجلبوا لهم 200 300 200 يذبحون يصيدون بس عشان الحمس حق الصل. حق الصل. الزيت هذا الصل.
الحمص بعد يستخدمون الصل ماله. نعم. مو كله. هذه معلومه جديده توني اسمع. مش كله. هذا لها من تحت مثل الشحم. اصفر اقول لك نوع اصفر مره شحم. اصفر كامل. اللحم ما يمسونه. لا اللحم ما له علاقه باللحم. لا بس اللحم لا ياكلونه ولا له علاقه بالجبن ولا له شيء ابدا، ياكلونه بس من كثره ما تاكله. هذا نوع مره هالشكل هذا مره كامل. صفر اصفر. لو دقيقه داخل هذا. لو ضغيت هنا ضغيت 20 30 ضغوه بتصيد لك يمكن 5. صح. نحن سنه واحده شفنا ييمه، يعرفوا الجماعه كيف يتغزوا الييم. الييم البحر اخضر والييمه سوداء البريه. شفنا قطع عوده كان نحوط عليها. والناس فرحانه الحين بنصيد البريه يوم ينا يمكن 500 حمسه. ما شاء الله 500. ابتلينا وش نسوي يا جماعه؟ يلا قوم. تعبنا هلاك من يوم الصبح لين الظهر ونحن الا نبطل ونتوح. وين تسير هذا؟ شوف يعني شوف الخيرات الاول مثل ما قال ابو محمد بهذه الجزيره يجيب كل يوم 300 400. الحين مثل ما انقرض السمك انقرضت هذه الاشياء. صحيح. وين اول؟ الحين هذا الحمس اللي تسمونه انتم السلحفاه اول بكثره، الحين انقرض وانتهى يعني ما تصيد منه. الحين انقرض خلاص ما يكون موجود منه بكثره. اليوم معلوماتنا طيبه وما قصرتوا. الخير والبركه. ابو عبد الله جزاك الله خير وما قصرت، كذلك ابو محمد حياك الله. ابو عبد الله وابو علي كذلك جزاكم الله خير وما قصرتوا. جزاك الله خير. والحين نقول للمشاهدين ان شاء الله لقانا الاسبوع القادم في جلسه ثانيه على السيفه ونتخبركم بعد عن علوم البحر. حياكم الله.